السلام عليكم أصدقائي، رجعت لكم بفيديو جديد. إن شاء الله تكونوا كلاتكم مناح بأمان وصحة. اليوم رح نحكي عن إيجابيات إنه الواحد يحكي بعدم سلاسة أو عدم طلاقة. واحد، اثنين، رح نحكي عن الفرق بين التأتأة وعدم السلاسة ولكن بأمثلة واضحة. ثلاثة، واللي هو موضوع الحلقة الأساسي يلي هي الأعراض المصاحبة للتأتأة. حسب دراسة أجرتها اختصاصية علم النفس جولدمان آيسلا بتقول إنه يمكن للبالغين أن يكون أكثر من 20% من الوقت كلامهم بعدم سلاسة من دون إنه الشخص المستمع لهم يلاحظ هذا الشيء. تمام؟ هذا الشيء بدلنا إلى إنه في إيجابيات لهذا الشيء. طيب شو إيجابية إنه الواحد يحكي بعدم سلاسة؟ رح أسأل أول شيء سكر سؤال، ومن خلال هذا السؤال ممكن نستنبط شيء. أول شيء سكر، احكي لي شو هي هواياتك؟ أول شيء أنا كتير مبسوطة إنه أنتي هون وإنه نحن موجودين وعم نصور. رح أحكي لك هواياتي إنه هي مراقبة الطيور، وكمان إنه أقفز على العشب، والسباحة طبعا أكيد يعني. وآكل بطيخ بالصيف. وبالشتاء بحب إنه أشرب شوكولا سخنة. هذا أكتر شي بخليني هيك كون مبسوطة. هدول هواياتي تقريبا هلأ حاليا وبس. تمام، شفنا سكر كيف عم تحكي. وممكن نحن كمان نشوف الإيجابيات لهذا الشيء. إيجابيات إنه الواحد يحكي بعدم طلاقة. واحد، إنه يوجه الشخص المقابل له إنه هو لسه ما انتهى من الكلام، لسه عم يحكي، ومثل ما شفنا إنه سكر كانت عم تقول فهي عطتني رسالة غير مباشرة إنه هي لسه ما خلصت حكي. اثنين، إنه هي تاخد وقتها وهي عم تفكر، يعني لأنه هي ما عم تحكي بسلاسة فهي ممكن تاخد وقت أكتر بالتفكير وإنه هي تجاوب. تمام. هلا بدنا ننتقل لشيء تاني. سلوى، احكي لنا شو الفرق بين التأتأة وبين عدم السلاسة بالحكي. رح احكي عن هذا الشيء، لكن بعد سؤال رح اسأله للوز يلي هي او يلي هو السؤال. شو الشغلات يلي ألهمتك او شو الشغلات يلي فادتك بالقعدة بالبيت بسبب هذا الحجر الصحي؟ مرحبا. شو تعلمت من هذا الشيء؟ أول شيء أنا متلبك لأنه عم قدام الكاميرا. بصراحة هذا الشيء هيك شوي بيلبكني كتير. تاني شيء حاب أقوله إنه بقضي وقت مع الناس يلي بحبهم لآخر لحظة وبستمتع بهذا الشيء. وكمان القعدة بالبيت خلتني إنه ألعب رياضة. ولهيك كمان انحفت انحفت 3 كيلو. ولقيت كمان وقت لحتى أعمل الشغلات يلي بحبها. وصرت سلم كمان عن الناس يلي بالشارع أكتر، لأنه حسيت إنه هنن يمكن ما عم يشوفوا حدا. ويمكن إنه إذا سلمنا على بعض بنصير بالشارع هيك ممكن خليهم ينبسطوا. وبس. وبعد ما سمعنا جواب لوز، فيني اقول لكم هلا الفرق بين التأتأة وبين عدم السلاسة او عدم الطلاقة بالحكي. الفرق بين الاثنين هن انه التأتأة بتصير بعدم الإرادة. تمام. الشيء اللي حابة احكيه انه بلغة اختصاصية اكثر، سكر بتعاني من عدم السلاسة الوظيفي، ولوز بيعاني من عدم السلاسة العرضية اللي هي جاي من كلمة الأعراض. طب أنا شو بستفاد من هذا الشيء؟ بستفاد إنه لهي الحالة في إلى علاج، يعني هي إلى حد ما اضطراب تعتبر. تمام؟ أو هي مشكلة. ولهي الحالة كمان هي تعتبر مشكلة ولكن لا تقارن بهي المشكلة اللي هون. تمام؟ ننتقل هلأ لموضوع الحلقة الأساسي اللي هي الأعراض المصاحبة للتأتأة. أنا من واجبي إنه أحكي كل الأعراض فرح أحكيها، بس هذا لا يعني إنه الأعراض هدول تكون موجودة كلياتها بشخص واحد.
يعني ممكن شخص يكون في عنده جزء صغير، ممكن شخص يكون في عنده جزء كبير من هدول الشغلات. الناس يلي بتتأتأ في عندها أعراض مصاحبة، يعني أعراض ثانوية فينا نقول بكلمة تانية، مثل ما هي كمان في عندها أعراض رئيسية، واللي نحن شفناها بلوز لما كان عم يحكي، سواء حط بلوك، سواء انه مد الكلمة والى اخره، او عاد احرف معينة والى اخره. ما رح ارجع عيدها لانه بعرف انه انتم تقريبا صرتوا صارت عندكم. اوكي، اول شيء الناس اللي بتتأتأ الاعراض المصاحبة تبعوتها اللي هي الفلوختstrategien. فلوختstrategien معناتها استراتيجيات الهروب. طيب شو بيندرج تحت هذا الشيء؟ بيندرج تحت هذا الشيء انه الشخص اللي بيتأتأ ما بيطلع بعيونك دغري، تمام؟ بيحاول يشيل عيونه عنك، او بيحاول انه يشيح نظره اليك، انه ما يطلع عليك بشكل دغري. واحد. اثنين، بنلاقي طبعا هذا الشيء نحن كناس عاديين ما فينا نلاحظه، بس ممكن نسأل الناس اللي نحن بنعرفهم او الاشخاص اللي عم تتابعنا إذا هي بتصير مع هدول الشغلات، يلي هي التوتر بالجسد، سواء على الكتفين أو حتى ممكن بالجبين أو ممكن بالرجلين، ممكن يكون توتر بأماكن معينة، تمام؟ بيندرج تحت هذا الشيء اللي هو تحت استراتيجيات الهروب إنه كمان الشخص اللي بتأتأ حركة راسه كتيرة، تمام؟ يعني اللي هو بيكون عم يحرك راسه هيك، تمام؟ ما عم يحرك راسه عم يقول لك إيه، لا، اثناء التأتأة بيكون عم يحرك راسه، تمام؟ كمان بيندرج تحت هذا الشيء انه التنفس بيكون غير سلس، او بالاحرى غير منسجم، بيكون واضح، لانه الشخص اللي بتأتأ بينسى احيانا يتنفس، احيانا ما بيكون في انسجام بين التنفس او بين عملية التنفس وعملية الحكي، لهيك هو بيتنفس اخر شيء باخر الجملة، تمام؟ كمان بنشوف انه نبرة صوت الشخص اللي بتأتأ عالية الى حد ما. وهلا بننتقل للاعراض الثانية اللي هي الاعراض المصاحبة للتأتأة، اللي هي تعتبر اسمها الفيرمايدونسستراتيجين. شو معناتها الفيرمايدونسستراتيجين؟ معناتها اساليب التجنب، تمام؟ اللي هي تندرج تحتها تجنب كلام معين، تجنب كلمة معينة. والناس اللي بتتأتأ بتستخدم كمان مرادفات لهذا الشيء، يعني مثلا بدال ما اقول السما صافية بقول الجو حلو، لأنه أنا بخاف من حرف الصاد، أو لأنه أنا بخاف من كلمة السين، أو لأنه أنا على طول بتأتأ بحرف الصاد. الشغلة الثانية اللي تندرج تحت هذا الشيء اللي هي تجنب حالات معينة، سواء تخرج أو عيد ميلاد أو حفلة معينة، لأنه أنا ما بدي التقى مع الناس، ما بدي أحكي وإلى آخره. الشغلة الثالثة واللي هي aufschub verhalten، يلي هو اسلوب التأجيل. يعني مثلا انا بكره الصبح عندي موعد الساعة 9، بتصل بهيدا الشخص بقول له انا بعتذر ما فيني اشوفك، وهذا الشيء ممكن يتكرر كتير، تمام؟ الحالة الرابعة اللي هي تعتبر الانتراكسيون، يلي هي مثل المداخلات الكلامية. يعني مثلا الشخص اللي بتأتأ بيحشي كلامه كتير، او بيحشي الجمل اللي هو عم يحكيها. مثلا كلاتنا بنعرف من الطبيعي مثل هديك المرة، مثل ما صار معي، أو مثلا هيك شغلات. يعني هي جمل أو هي كلمات ما لها معنى، بس هي بتنضاف لقلب الجملة. وآخر شي حابة نوه عليه إنه مو كل الناس يلي بتتأتأ وعيانة لهذا الشيء، وعيانة للأعراض المصاحبة اللي هي عم تصير معها. ممكن الأشخاص اللي جنبها هي ملاحظة هدول الشغلات بس بطريقة خفيفة، عشان هيك أنا حابة، أو بالأحرى أنا عم بحكي عن هذا الشيء عشان نلاحظ هذا الشيء، عشان نحاول نعالجه. آخر شيء يلي هي بيتشعب تحت شغلات كتيرة، ممكن نحكي، مستحيل نخلص بفيديو واحد عن هذا الموضوع، لأنه موضوع نفسي والمواضيع النفسية كتير متشعبة وكبيرة، تمام؟ يلي هو آخر شيء psychische Reaktion، يلي هي ردة الفعل النفسية اللي بتكون عند الشخص اللي بتأتأ. يعني ردة الفعل النفسية تجاه الحكي، تجاه التأتأة حد ذاتها. يعني أنا كشخص بتأتأ بصير بكره إني أتواصل مع الناس، بصير أكره إنه أحكي، صار في عندي مشاعر سلبية تجاه الحكي بحد ذاته، تمام؟ هذا الشيء بينقلنا لفكرة تانية، واللي هي إنه بصير في عند الشخص اللي بتأتأ، أو بالأحرى هي عنده مشاعر خزي، مشاعر خوف، مشاعر كره، مشاعر عدم الاستحقاق إنه هو يحصل على شيء أفضل لأنه هو بتأتأ. الشرح يطال، هلا ما رح أحكي عن كل هذا الشيء، بكفي لليوم. بتمنى لكم يوم حلو، انتبهوا على حالكم. كانت معكم سلوى أشلق، اشتركوا بالقناة، وأنا كتير مبسوطة إنه عائلتنا عم تكبر وتكبر. مع السلامة، ضلكم بخير.